كيف هي الاستعدادات هناك قبل أيام قليلة من انطلاق كأس العالم؟ تحدثنا عن استعدادات المنتخب التونسي، وائل فتوش معنا ليحدثنا من هناك على استعدادات الدوحة لكأس العالم. أهلا وسهلا بك وائل، مرحبا. نعم كابتن عادل، تحية لكم في البداية وتحية لكل الكباتن في الاستوديو ولكل مشاهدي ومتابعي قناة التاسعة. نحن الآن إذا أمام ملعب خليفة الدولي بالعاصمة القطرية الدوحة قرب أكاديمية أسباير هنا في المدينة الرياضية قبيل أيام قليلة من انطلاق مونديال قطر. إذا استعدت دولة قطر لتنظيم كأس العالم ووضعت اللمسات الأخيرة والتحضيرات الأخيرة لاستقبال ضيوفها من الوفود الرسمية والمنتخبات وأيضا من الجماهير القادمة من كل أنحاء العالم بغرض وهدف تقديم نسخة مونديالية استثنائية وتاريخية تليق بأول بلد عربي يحتضن كأس العالم. الأكيد كابتن عادل أن دولة قطر قدمت كل شيء لتقديم مونديال كبير وتاريخي ومونديال جيد. بالنسبة للجماهير العربية تم إعلان عن تأسيس رابطة المشجعين العرب، رابطة تحتوي على كل المواطنون العرب هنا المقيمين في دولة قطر بهدف مساندة كل المنتخبات العربية بدون الاستثناء والوقوف لأول مرة كعرب متحدين جميعا خلف المنتخبات العربية. الجماهير ستكون متواجدة خلف العنابي القطري وخلف المنتخب السعودي وأيضا المنتخب المغربي وبطبيعة الحال المنتخب الوطني التونسي. وبالعودة إلى نسور قرطاج ومجموعة المنتخب التونسي المتكونة من المنتخب الدنماركي كلقاء أول لملعب المدينة التعليمية قبل الذهاب إلى ملعب الجنوب ومواجهة الكانجر الأسترالي والختام مع الديوك الفرنسية. الجماهير التونسية اقتنت عدد كبير من التذاكر من أجل دعم ومساندة المنتخب الوطني التونسي في رحلة البحث عن عبور أول للدور الثاني من كأس العالم في سادس مشاركة المنتخب التونسي كرقم قياسي عربي صحبة المنتخب السعودي وأيضا أسود الأطلس المنتخب المغربي. تحضيرات كبيرة وأمال كبيرة جدا لتقديم كأس عالم ممتاز هنا في قطر. قطر أعدت كل صغيرة وكبيرة على مستوى الملاعب ومستوى البنية التحتية بتوفير شبكات النقل سواء الحافلات أو شبكة مترو الأنفاق. تقريبا شبكات المترو تربط كل ملاعب المونديال. الأكيد أيضا أن نسخة مونديال قطر الممتازة ستكون رقم صعب على مستوى التنظيم وربما قد تصعب الأمور على الدول القادمة التي تحاول أن تقدم كأس عالم تليق وتنافس ما وصلت إليه قطر. رفع التحديات ورفع مستوى الطموحات قد يصعب كثيرا كما قلت على الدول التي ستنظم المونديال سابقا. إذا الجميع ينتظر لحظات قبل أسبوعين تقريبا عن انطلاق العرس المونديالي من ملعب البيت هناك بمباراة المنتخب القطري وأيضا المنتخب الإكوادوري. الأمال كبيرة جدا بهدف تقديم مونديال تاريخي بأتم معنى الكلمة هنا من الأراضي القطرية مباشرة من العاصمة الدوحة. وائل فتوش حدثنا مباشرة من العاصمة القطرية الدوحة في إطار متابعتنا لاستعدادات قطر لتنظيم كأس العالم.